من أحسن المنتوجات اللي خدمتهم شركة بالماري. السلام عليكم، إن شاء الله كامل تكونوا بخير. malgré ذقت أنواع ال gaufrette، الوافرز وال double mix و gaufrette أمين والقائمة طويلة، بصح كيما ماكسون وافر ما كانش. الماكسون وافر هذا عنده deux les goûts، كاين بالشيكولا وكاين اللي بال vanille، اي بكريمة الفانيلا. صراحة يا خاوتي قوة هذا ال gaufrette في البنة، ما كانش لي نفسه كي هو كي النوع الثاني نتاعو اللي بذوق الشيكولا. اللي ما ذاقوش راه مراطي نتاع بصح. بالنسبة للسعر نتاعو داير 13,000 وكاين اللي يبيع فيه ب14,000. ال prix نتاعو للعموم مقبول، parce que قبل ما يخرج هو كان double mix هو اغلى gaufrette في الجزائر، يدير 12,000. شركة بالماري صراحة jamais تخيب ظني في ال produit نتاعها، تجي راح تنتقد كاش produit تبطل، لانه منتوجاتها الكل شابة.